أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. بسم الله الرحمن الرحيم. لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين. وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله